دي أكثر المهن طلبا في هجرة الأعمال المهرة لأستراليا في 2026. معاكم رضا القاضي، مقيم دائم في أستراليا ومدرب معتمد لامتحانات اللغة الخاصة بهجرة الأعمال المهرة. كثير من الناس فاكرين إنه مهنهم مطلوبة، لكن الواقع بيقول غير كده والعكس تماما. المهن الفعلية المطلوبة حسب الدعوات الأخيرة على أنواع التأشيرات المختلفة هي كالآتي: المهن الصحية لها النصيب الأكبر زي التمريض والطب بكل تخصصاتهم وكمان الرعاية الصحية. الهندسة بمختلف تخصصاتها، مهندسين الكهرباء والمدنيين وكذلك الإلكترونيات، الاتصالات والميكانيكا بما فيها كمان الفنيين ورسامين وغيرهم من التخصصات الفنية الهندسية. مهندسين المشاريع المدنيين أو الكونستراكشن بروجكت مانجرز لهم نصيب كبير جدا من الدعوات في مختلف أنواع الفيز. كمان عندنا التعليم والتربية زي معلمين مختلف المراحل التعليمية في المدارس. البرمجة وتكنولوجيا المعلومات مطلوبة، ولكن خلي بالك لأنه ممكن تحتاج نقاط عالية عشان تنافس. المهن الحرفية والإنشائية، وطبعا دي محتاجة شهادات وتقييم مهني رسمي. وفي غيرها من المهن زي المحاسبين والأخصائيين الاجتماعيين والاستشاريين الإداريين، لكن الطلب عليها متفاوت وما كل مهنة فرصتها زي الثانية. المهم تعرف إنه القوائم بتتغير تغيير طفيف كل سنة حسب سوق العمل وحسب الحوجة، يعني ما تعتمد على كلام قديم ولا على تجربة شخص ثاني. دائما اعتمد على المواقع الرسمية عشان تقدر تعرف المهن اللي جات عليها الدعوات، زي موقع إدارة الهجرة الأسترالية DHA أو المواقع الخاصة بالولايات، لأنه كثير من الأحيان بينشروا قوائم المهن اللي أرسلوا عليها دعوات. وريني هل مهنتك موجودة في القائمة ولا لا، وهل فرصتها قوية ولا ضعيفة. ولو ما متأكد احجز معانا استشارة مجانية نسمع وضعك عشان نساعدك تبدأ المشوار بالطريقة الصحيحة. وما تنسى تحفظ الفيديو وترسل المهتمين بالهجرة لأستراليا. كان معكم رضا القاضي، وسلام.